Évaluation du premier semestre. Orthographe. Barre l'intrus dans chaque liste. قال لك كل لائحة من هادو شطب على الكلمة الدخيلة، الكلمة اللي ما كتناسبش هاد اللائحة. نقراوها نشرحوها ونعرفو فين هي الكلمة الدخيلة. ماسون بناي، بوليسيي شرطي، سيغاني لقلاق، كافتون قفطان، بالونسوار أرجوحة حيطوشة. نشوفو نعاودو نقراوهم واسمع مزيان باش تعرف فين هي الكلمة الداخلة. ماسون، بوليسيي، سيغاني، كافتون، بالونسوار. كتلاحظوا كامل هادو فيهم سي كتنطق وهنا كتنطق كا. هاد حرف سي كيتنطق كا، هنا كتسمعوا الصوت ديال اس وهنا كا. اذا هادي اللي ما مناسباش غنشطبوا عليها. نقراو هاد اللائحه الثانيه. كاميون، سيمون، كولي، كالمي، كايد. كاميون الشاحنه، سيمون اسمنت سيما، كولي كوليه اللي كنرسلو في البوسطه، كنرسلو شي حاجه في شي كارطونه كنسميوها كوليه. كالمي هداء، كايد والقايد. نعاودو واسمع مزيان. كاميون، سيمون، كولي، كالمي، كايد. اذا هاد سيمون اللي ما مناسباش لهاد اللائحه. ندوزو للسؤال الثاني. complète avec ou أو ou. او هنا هذه اللي ما عندهاش اكسون كتعني لو شوا، يعني كنختار بين جوج حوايج. وهنا او كتعني المكان، كنسول على المكان لو ليو. هنا où se trouve la mosquée القرويين، فين كيتوجد جامع القرويين. هنا يعني كنسول على المكان غنديرو لها اكسون. Vous voulez ce tapis rebatté ou ce tapis du Moyen Atlas? Vous voulez ce tapis rebatté ou ce tapis du Moyen Atlas? شنو باغي انت؟ واش باغي هاد الزربيه الرباطيه ولا هاد الزربيه ديال الاطلس المتوسط؟ اذا هنا اختيار كنعزلو هاد او اللي ما فيهاش اكسون. partout où tu vas au Maroc. في أي بلاصة فين ما مشيتي في المغرب. où tu vas فين ما مشيتي، أي مكان مشيتي ليه في المغرب. tu trouveras غادي تلقى des monuments historiques، غادي تلقى مآثر تاريخية، مآثر عمرانية تاريخية. إذا هنا كنهضرو على المكان، في أي بلاصة مشيتي لها في المغرب. إذا غناخدو هاد أو اللي فيها أكسون. لو غيد demande au touriste. لو غيد هو داك المرشد السياحي، كنسميوه لو غيد. اللي كيكون بوريقاتو وعندو لاكارت ديالو كنسميوه ان غيد. اللي كيكون غير بلا وراق وهادي، اللي كيكون داير داكشي غير فوضى، كيتسمى ان فو غيد. ان فو غيد انا اللي كنقول، ولكن هي في الحقيقه ان فو غيد، يعني بحال كتقول مرشد سياحي مزور. Le guide demande aux touristes. المرشد السياحي يطلب من السياح شنو كيقول لهم؟ Vous parlez français ou anglais؟ واش كتهضروا الفرنسية أو الإنجليزية؟ Vous parlez français ou anglais. إذا هنا اختيار بين الفرنسية والإنجليزية. إذا غنديرو هاد أو اللي بلا أكسون. ندوزو السؤال الثالث. كومبليت أتمم، يعني ضع في بلاصة هاد الفراغ هذا. إما أ اللي هي لو فيرب افوار، ولا أ اللي كتعني إلى، ولا أي اللي كتعني و، ولا
اي اللي كتعني لو فيرب اتر. هنا بعد الظهر ا ميدي، ا ميدي يعني في وقت اللي بعد الظهيرة، في الظهيرة يعني مع الظهر ا ميدي، بعد الظهيرة كتسمى لابخي ميدي. هنا ا ميدي في الظهر نوزيغون سوف نذهب. هنا لو فيرب الي في الفيتور نوزيغون يعني باقا مستقبلا غادي نمشيو، فيها نمشيو على بيسين، نمشيو الى المسبح. ا بي يعني على رجلينا، ا بي. الجملة الثانية nous collectionnons les billets et les toupies. nous collectionnons يعني كنديرو collection يعني كنختارو لي بي يعني دوك اللي كنلعبو به البي، اي لي توبي و دوك الترايمبويات دوك اللي كندوروها بالخيط وكنرميوها باش كتبقى تدور في الارض، لي توبي. اذا هنا شنو صالح لنا؟ البي و ترايمبويات يعني كاين العطف و هادو هادو. مامون ا اون ماشين، الام ديالي عندها لو فيرب افوار، هي عندي لو فيرب افوار، عندي عندها اون ماشين عندها ماكينة. ا كودغ ديال الخياطة، ماكينة ديال الخياطة، هاد ا لي باكسون. ا كودغ الي هي خياطة، كوتوريير هي خياطة. الجملة الأخرى في هاد التمرين لو مونويزيي النجار فابريك يصنع دي موبل أثاث خشبي. النجار يصنع أثاث أي دي زيتاجير ورفوف زيتاجير. إذا هنا نستعملو هاد أي اللي كتعني و. ندوزو السؤال الآخر، سؤال 4. écrire ces groupes nominaux au pluriel. هاد المجموعات الاسمية عرضوهم من المفرد للجمع. مثلا الجملة الأولى كيقولك لو غارسون اي لا سيغوني، الطفل واللقلاق. لو غتولي لي، غارسون غنزيدو لها اس، لا غتولي لي، سيغون غنزيدو لها اس. لي غارسون اي لي سيغون. هنا un chanteur et un danseur، مغني وراقص. كنعرفو بأن ما كتوليش لي، كتولي دي. إذا واحد المغني، واحد الراقص، واحد كيشطح، كنقولو شي مغنيين وشي شطاح. فهمت؟ ما كنقولش المغنيين والشطاح، كنقولو شي وحدين. فهمتي؟ دي شونتور اي دي دونسور. لاحظتو الفرق؟ كتولي دي، هاد شونتور كنزيدوها اس، دونسور كنزيدو لها اس كذلك. ان بانسو اي ان بو. ان بانسو هو ديك الفرشاة اللي كيرسم بها الرسام. ان بو نقدرو نقولو هو ديك المزهرية، هو شي سطل كنحطو فيه دوك الفرشاة ديال دوك الادوات ديال الرسم. هاد قلنا بان كتولي دي. ان بانسو دي بانسو، ان بو دي بو. كنلاحظو بان بانسو ما زدناهاش اس، زدناها اكس. دي بو زدناها اس. ندوزو السؤال 5. réécris ce texte، عاود كتابة هاد النص. en remplaçant، ولكن عوض أيمن par أيمن et sa sœur. شنو بغا يقولك؟ يعني المفرد ردو للجمع، يعني الأفعال المفردة غتصرفها في الجمع، والأسماء المفردة غتزيد لها ديك الحروف ديال الجمع، مثلا اس ولا اكس ولا. نشوفو النص. أيمن، شوف هنا شو ولا أيمن اي سا سور.
أيمن aime la danse. أيمن et sa sœur aime زادت لها ENT. شوف الألوان هنا، هما التغييرات، الألوان هما التغييرات اللي تبدلوا. أيمن aime لا دونس. ما تقولش كاين أغلبية فيكم كيقرا ايمون ماشي ايمون، هذا ما كيتقراش، هادو ENT ما كتقراش. aime لا دونس. il هنا بجوج كيبغيو الرقص. الرقص ما نزيدولوش، ما نقولوش لي دونس، بجوجهم كيبغيو الرقص، فهمت؟ ما نديروش هذا في الجمع. il شوف il في المفرد troisième personne singulière تولي il avec s جمع. il demande هو يطلب. أيمن يطلب، هنا بجوجهم يطلبون. il demande ENT. شنو كيطلبوا هنا؟ il demande à papa d'aller au conservatoire. كيطلب من باه يمشي للمعهد الموسيقي الكونسيرفاتوار. هنا بجوجهم كيطلبوا il demande à papa d'aller au conservatoire. فهمت؟ كيطلبوا من الوالد ديالي انه يديهم، يعني هادو غيكونوا خوتك أيمن اي سا سور. يعني ما كيهمناش هادي، ما قالكش بدلها، ما قالكش il demande à son père باش تقول il demande à leur père. هنا قالك il demande à papa يعني تا هو خوهم هذا. هنا تاني il demande à papa يعني تانا خو هادوك بجوج الولد والبنت. d'aller au conservatoire يمشي للمعهد الموسيقي. هنا il a شنو تولي؟ ils ont de la chance. هو عنده الزهر، هنا ولا هما عندهم الزهر كاملين، يعني أيمن et sa sœur. maman encourage beaucoup. أيمن كانت في الأول ولات encourage beaucoup أيمن et sa sœur، كتشجع بزاف أيمن أختو. maintenant الآن maintenant il travaille. هنا il travaille mieux، هنا غنديروها في الجمع il travaille زدنا اس هنا il وزدنا انت. mieux à l'école. هنا elle est très content، هنا تولي ils sont زدت اس وهاد اي ولات sont très content. كتلاحظوا content زدنا لها اس لانه كان هو فرح ولا هما فرحون ولا فرحين. فهمت؟ ندوزو السؤال اللي موراه. complète avec des noms féminins en IE. غتكمل دوك الكلمات المؤنثة اللي قريتو في الدرس السابق ب IE. سمير fait tourner sa toupie. سمير كيدور ديك ترايمبو ديالو avec un fil بواسطة الخيط، كيشدو في صباعو كيجرها باش تبقى تدور في الأرض كيرميها. sa toupie avec un fil. maman on a fini les exercices. أمي كملنا التمارين ديالنا. est-ce qu'on peut faire واش نقدروا نديرو une partie de cartes؟ واش نقدروا نديرو واحد الطريح ديال كارطة. إذا بارتي هي كتسالي ب إي أو كيما توبي كتسالي ب إي أو. تيليلا achète-moi ce médicament à la شي حاجة كتسالي ب إي أو هي فارماسي. شري لي هاد الدواء من الفارماسيان دو كوان ديال القنت، يعني في ديك القنيتة ديال الدرب دو كوان. هنا الأخرى لا دوفيز دو ماروك. لا دوفيز دو ماروك شعار المغرب، ولا تقول لا دوفيز كتعني حتى العملة، عملة المغرب. لا دوفيز دو ماروك سي لو ديرهام. هنا لا دوفيز دو ماروك يقصدو بها هي الشعار ديال المغرب. اي ديو الله، لا باتري الوطن، لو روا الملك. إذا هكا كملنا هاد الصفحة بالشرح.